سيداتي المحترم الكاتب العام المحترم الموافق المرافق له، سيد رئيس الرابطه الموافق المرافق له، السيد رئيس شباب اطلس ونفرة ومكونات فريق شباب اطلس ونفرة، الساده قدماء اللاعبين، الساده رجال الصحافه المحليه، الساده اعضاء المجالس المنتخبه، السيدات والساده حضور محترمين. يسرني في هذا الحفل حصلت عن نفسي ونيابه عن ساكنه ومكونات ديال فريق شباب اطلس ونفرة ان ارحب الاول بالجميع، وان اتمنى ان تكرر مثل هذه اللقاءات اللي بدون شك ما كيكون عندها الا اثار ايجابيه على المشهد الرياضي بصفه عامه وكره القدم بصفه خاصه. فهاد الخطوه اللي كانت المبادره الرابطه هي اللي خدات المبادره، فكنعتبروها خطوه ايجابيه، خصوصا الجميع كيعرف الدور اللي كيلعبوا اليوم الاعلام والوسائل المتوفره لدى الاعلام والنهوض بالرياضه والنهوض بكره القدم في واحد الاطار اللي يكون اطار ديال المنافسه الشريفه، ديال تنافس شريف بطبيعه الحال. هذا خدمه للرياضه، خدمه لكره القدم في الوطن ديالنا. فهذا اللقاء الحمد لله كان غني، ماشي غير بالجانب الرياضي، كان غني لانه كان فيه برامج اللي هي اجتماعيه، وهذا ماشي قليل على الرابطه اللي كتلعب هذا الدور. كانت فيه زياره لدار العجزه، كانت فيه زياره للمقبره ديال ترحما على المؤسس ديال الفريق اللي غادي يجوا ليه الناس من بعد اطار التكريم باش يتكلموا عليه. كانت فيه مقابله في كره القدم اللي كانت فيها يعني المرح والضحك والتعارف. فبدون شك ان هذه المبادره غادي تخلي الصدى ديالها في هذا الاقليم. الاخوان في الرابطه مشكورين لانهم عملوا باللامركزيه ديال هذا المشروع ديالهم وهذا العمل اللي كيقوموا به، وجاو الاقليم ديالنا باش اولا يتواصلوا معنا وباش يتعرفوا عليه اكثر وعن قرب، وكذلك حتى حنا هذه مناسبه باش كنعرفوا الاقليم ديالنا، وباش هاد الاخوان يكونوا ان شاء الله سفراء لهذا الاقليم في المدن ديالهم وفي الجرائد ديالهم وفي المنابر الاعلاميه ديالهم، لانه ما احوجنا الدور الاعلامي باش اننا نهضوا حنا بجميع القطاعات وخصوصا الرياضه اللي ما ننكروش انه يعني كاين واحد المجهود كبير كيتعمل في اطار الرياضي الان في المدينه. والحمد لله راه بدات الثمار ديال هذاك العمل كتجنى، ولكن هذا اللقاء يمكن غادي يزيد بنا قدام. كذلك في هذه الامسيه غادي تكون تكريم ديال واحد العدد ديال الفعاليات. هذا التكريم كيجي اما انه حنا كيكون اعتراف منا بعض الفعاليات، بعض الناس اللي قاموا بمجهود كبير قبل منا في اطار الرياضه، في اطار كره القدم، وعطاو الكثير، ونذكروا منهم قيد مبروك اللي عطى الملعب ديال كره القدم وكان محتضن الفريق يعني من جيبو الخاص. نذكروا منهم القدماء اللاعبين القدامى، السي قصير هو حاضر معنا كان غادي تعطى الفرصه باش غادي يتكلم الى اخره. يعني الناس اللي سبقونا يعني قاموا بواحد العمل في واحد المرحله معينه، في واحد الظروف معينه، يمكن ما تحت لهمش فرص اللي كاينه اليوم
يعني كاين امكانيات، كاين وسائل، كاين اعلام قوي، ولكن حتى هما يعني وصلونا لهذه المرحله اللي حنا فيها باش حنا يمكن ناخذوا هذا المشان. هذه الامسيه كذلك نكرموا بعض الابطال اللي هما شباب واللي المستقبل قدامهم باش نشجعوهم، وحنا كفاعلين سياسيين واقتصاديين نقول لهم حنا معاكم، ونوفروا لهم الوسائل والامكانيات باش يمكن لهم انهم يشتغلوا ويمارسوا الرياضه ديالهم في واحد الظروف جيده. ما يمكنش يكون بطل وغادي تسمعوا بعض الشهادات ديال بعض الابطال انهم بطل ديال السيكليزم اللي ما عندوش امكانيات، واللي الجمعيه ديالو ما عندهمش امكانيات باش يشريوا له حتى دراجه. يعني في المستوى في النقاش معهم قررنا باش اننا نشريوا له واحد الدراجه اللي تكون في المستوى ديال العطاء ديالو، وهو راه بطل المغرب وحتى الصف الاول في جنوب افريقيا. اذن غادي اذن خاص حنا كفاعلين لا سياسيين لا اقتصاديين لا اجتماعيين اننا نقوموا بالدور ديالنا باش المستقبل يكون ظاهر امام هاد الشباب وهاد الشابات اللي تيشتغلوا في واحد الظروف يعني خاصهم دعم. وكذلك التكريم غادي يشمل بعض الناس اللي كيشتغلوا الان في هذه المدينه هذه السعيده، واللي عطاو العطاء ديالهم، واللي مشاركين بواحد الشكل كبير في الاشعاع ديال الرياضه بصفه عامه وكره القدم بالخصوص. اذن ما يمكن لي الا نيابه عن الساكنه وعلى اعضاء المجلس والمجالس وعلى مكونات نيابه عن المكونات ديال شباب اطلس خنيفره الا نشجعوا بحال هذه المبادره ونكونوا سباقين اننا نحتضنوها، ولكن فاش نلقاو الناس اللي باغيين يخدموا والناس فعلا جديين كاخوان ديال الرابطه يمكنليش انا نتكلم لكم عليهم، فالعمل ديالهم واللي تيتبعهم فهو اللي كيتكلم عليهم، اخوان اللي كيجتهدوا، اخوان اللي بكل تلقائيه يعني كيسوقوا يعني جميع الاخبار وهما معروفين. فاذا نتمنوا ان شاء الله هذه الفرصه هذه ما تتحدش هنايا، انه تكون عندنا مناسبه اخرى باش نديروا نشاط اخر من نوع اخر. وكنقول لكم انه يعني الباب مفتوح وحنا متواجدين باش نوفروا يعني الجو ونوفروا الارضيه لاي تظاهرات باش يكون عندنا واحد الاسهام ان شاء الله في التطور ديال الرياضه في بلادنا في المنطقه ديالنا. وشكرا للجميع.